على هاي، ايش هاي؟ ايش هاي بتمثل؟ ايش هذا ال curve؟ Hysteresis curve. هاي هون عندي العلاقة ما بين H، pH curve، هذا pH curve. هاي هون ال units in amperes per meter لمادة intensive properties. ما بحتاج اعرف لا طول ولا عرض ولا حجم هذا ال core، بهمني اعرف ايش الشيء الوحيد لازم اعرفه هون؟ المادة، steel مثلا، نوع من انواع ال steel، alloy من ال alloys تبعت النيكل، alloy من ال alloys تبعت الكوبالت. ايش ال alloy بالعربي؟ سبيكه، سبيكه. فبستفيد انا من الخواص المغناطيسيه الموجودة في الكوبالت، بس بخلطها مع مواد ثانية. اذا نطلع هون السؤال اللي ساله مالك، اذا انا ما طلعت، ما وصلت ال saturation بيطلع معي، بس هذا مش ما بيمثل ال retentivity وال coercivity. لازم اضل طالع ب H، اضل ازيد قيمة H لحد ما اوصل ال saturation. واضح اني هون وصلت ال saturation بالحالة هاي، بعدين ببدا بنزل. هلا اللي ناقص من هذا ال curve ايش هو؟ ال direction. لازم يكون عندي direction هون. اي hysteresis diagram ترسمه لازم تكون راسم عليه ال direction، ما له معنى ما ترسمش عليه ال direction، لانه ال hysteresis diagram ما بتحرك على نفس الخط طالع ونازل، بتحركش على هذا الخط الا باتجاه واحد. فهذا الخط السهم عليه بهذا الشكل، وهذا الخط السهم عليه بهذا الشكل، وبعدين برد برجع هيك. فدائما عمالي بعمل هيك، بطلع هيك وبعدين برد بنزل مرة ثانية. اذا كاني استعملت قيم اقل ما راح يصير عندي saturation. تعريف ال retentivity وال coercivity اللي هو BR، R stands for retentivity اللي هي القيمة اللي ضلت لما صارت H zero، وبعدين حتى اعكسها اضطريت اني احط minus HC، اللي هون minus HC، حطيت قيمة minus HC لحد ما BR نزل ل zero. هاي اظن ما احد انواع ال steel، احد انواع ال steel له الخصائص هاي اللي موجودة هون. هذا هون جواب، لازم اني اذا ازيد لحد ما اوصل القيمة المطلوبة.